أقوى مؤثرات صوتية مجاناً، وأراهن أنك ستحتاجها. موقع يعطيك مؤثرات صوتية احترافية والتي قد تكون مدفوعة، لكن إليك الطريقة السرية لتحميلها مجاناً. بالنسبة للحاسوب، اذهب لهذا الموقع، أنقر على هذا، ثم أدخل هنا وانشئ حساب بشكل عادي. من هنا يمكنك اكتشاف جميع التصنيفات والأصوات الكثيرة، ومن هنا يمكنك إنشاء أصوات بالذكاء الاصطناعي. في كلتا الحالتين ستقوم بالتحميل مجاناً. فقط اختر الصوت الذي تريد واضغط الزر F12 من أجل إظهار خانة المطور هذه. قم بالدخول للشبكة، ثم بعدها قم بالدخول للوسائط. هنا يظهر لك كل الأصوات الموجودة في الصنف الذي اخترته، ومن هنا قم بالنقر عليه مرتين. بعدها قم بالتحميل ومبروك عليك. بالنسبة للهواتف قم بالاشتراك، وسأشرح الطريقة في المقطع القادم.